شحال هذا الخير هذا؟ 44. هذا 72 وهذا 70. تبوسه في الراس. اش بان لك في الاثمنه اخويا؟ الاثمنه اخويا، اش غادي نقول لك؟ صاروخي. العافيه. صاروخي. العافيه، العافيه. حسن خاصهم ياخذ العين. مسكين درويش، درويش ما بعيد. الناس يتعاونوا معنا باش بلاد الحولي. كاينه مطمط. خوتي، مبروك عليكم. الله يحفظك، الله يعاونك، الله يسلمك. الله يحفظكم. والله الدراري، شكون اللي عزلو؟ شكون، انت ولا هذا؟ ها اللي عزلو، ها هو. ما عندي ما نتسالك. شحال الثمن؟ 6000 درهم الغلال. 6000 درهم. يسروا مع الناس شوية في الثمن، الله يرحم الوالدين، ربي يسر لكم الامور. عيطت عليها ب 14 هذا شريته ب 70000 فرنك منين تزوج. 36000 ريال. مبروك خويا، الله يبارك. هذا خدا السيد ب 98، مبروك عليه. الله يحفظك، مبروك. 140000 ريال عليه، تبارك الله ما شاء الله. تعيد وتعاود خويا، تحياتي. هم مشريين ب 38 وكيقول 46، واللي بقى مول مليح باع وراه. مبروك عليكم العيد. كان الغلا في الصباح. شحال عطاو في هذا الخير عمو؟ السلام عليكم الخوت، يوم السبت كنتواجد في سبت طيط من الليل، غادي نشوفوا الثمن ديال الخرفان. السوق عامر، بقاو معنا كملوا الفيديو. 140، كان الغلا في الصباح. 2400 درهم، كان الغلا مع الصباح. كان الغلا مع الصباح، دابا راه باقي. حتى دابا غالي. الله يدير الخير خويا. شحال عطاو في هذا الخير عمو؟ 132. البيع شحال؟ 160. جوج بحال بحال. لا، الاخر عاطين في 126. هذا عاطين فيه 126. هذا 26. حواله تبارك الله ديال بصح. شحال عطاوك خويا؟ شحال عطاو؟ 70 لواحد اللي باغي فيهم. البيع شحال؟ هذه خداها 42. الله يبارك، جميله. عمي، اش بان لك في الثمن الساهل ديك 42؟ ودي غادي نقول لك كمل اللي دارتها. قول لي، انا المكراس نعطي فيها 500 درهم. لا، كان الموجود كون خدينا. كاينه بصح عمي. شوف، والله تم خيره، العيد راه دايز بنهار وعمي راه اضحيه. مبروك عليك. هذا خدا عمي ب 70000 ريال. مبروك عليك سيدي، تعيد وتعاود ان شاء الله. كتهضر vrai؟ ها هو خويا مولاه. مبروك عليك خويا. الله يبارك فيك. 140 الف ريال عليك، تبارك. هذا خداه سيدي ب 76، الله يبارك. وجهه خويا، قاعد لي وجهه شويه. شكرا، مبروك عليكم. عمي. هذا خداه السيد ب 84، 4200 درهم. اش داير في السن سيدي؟ رباعي. رباعي. مبروك عليك، عيد سعيد ان شاء الله. يلا. هذا خدا السيد 125. اش داير في السن خويا؟ اثنين، تبارك الله. مبروك عليك خويا. هذا خداو ب 6000 درهم، الله يبارك، 120 الف ريال. مبروك عليكم خويا. هذا 6000 درهم، مبروك على مولاه، الله يبارك. هذاك اللي ملهي خويا، شحال خويا ذاك الخروف اللوراني؟ 64، 64 قال. 64. مبروك عليكم خوتي بجوج. 98، هذا خدا السيد ب 98، مبروك عليه. الله يحفظك، الله يسلمك. مبروك عليه، الله يبارك. اش داير في السن خويا؟ والله ما عرفت، قال يقول سنان الحليب، يقول سنان الحليب. سنان الحليب ولا اثنين؟ اثنين. انت اللي عزلتيه؟ الاخوان اللي كانوا معايا. هما اللي عزلوه. راه ما عندي ما نتسالم، حريفيه، الله يبارك. خاصك 100 درهم نزيد. هذاك الشيء اللي كاين. مبروك خويا، مبروك خويا، الله يحفظك لي. تبارك الله ما شاء الله. شحال هاد الخير؟ 42 الف ريال. الله يجعل البركه، راه عيد دايز بنهارو، عندي ما نتسالك. والله حتى كتعرف تعزل، والله. تحياتي خويا العز. هادي خداوه ب 45، الله يبارك، زوينة تبارك الله. نية تبارك الله. شحال عطاو في هاد الخير عمو؟ 132. 132. اه. البيع شحال؟ 160. 160. جوج بحال بحال. لا، الاخر عاطين في 126. هذا عاطين فيه 126. هذا 26. حواله تبارك الله ديال بصح. انا سول واحد واحد. شحال عطاوك خويا؟ شحال عطاو؟ 70 لواحد. اللي باغي فيهم البيع شحال؟ هذا خداو 120، 6000 درهم. الله يبارك، مبروك خويا. 90 تبارك الله. هاد المعرفة أحسن من حولي في شحال عمي هاد الخير هاد؟ قول لنا الثمن، صوتك راه ما غيتسمعش. ما بغاش يقول لنا الثمن، الله يسر لي الامور. مبروك خويا. شحال هاد الخير هاد؟ 44. الله يبارك. هادي حوليه سنان الحليب. سنان الحليب. شحال الثمن؟ ثمن 44. 44. شحال عطاك هاد السيد الاخر؟ عطاني 38. 38. ما بقى بيناتكم والو، الله يسر الامور. خويا السلام عليكم. كاين شي ثمن زوين؟ ثمن اخويا مليح بحقه اخويا البر. كاين هاد الشخرفان بدريين. بين لي هذاك وجهه خويا، هذاك سنان الحليب. شحال داير هذا؟ هذا ديال 56. 56. وهذا؟ هذا كنقولوا فيه 52. السلعة باقا بدريه، يسروا مع الناس شوية في الثمن، الله يرحم الوالدين. نعم خويا. مع الدراوش. الله يحفظك. مع الدراوش. الله يحفظك. عاش الدراوش. وحنا راه دراوش. تحياتي. اللي جاي عيد. الله يحفظك ليا. اللي عيد ولا 30 عيد ولا 40 عيد. اللي عنده يعيد واللي ما عندوش يعيد. تحياتي من سوق السبيت. هذا خدا السيد ب 5000 درهم، 100000 ريال، 5000 درهم. اللهم بارك. مبروك خويا. اخوان السبت سوق السبت من الليل. الله يبارك. هاد السردي هذا شحال سيد؟ السردي كيدير 160000. 160. السن 160. السن اش داير؟ هذا اثنين اخويا. اثنين. تبارك الله. الله يبارك. ديروا الصح. المليح كاين. المليح كاين. الثمن بشحال؟ المليح كاين. اخويا هذا البيع ديالو جودة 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 والإتقان. الجودة والإتقان. 7000. الله يبارك. تبارك الله. المليح ما تذاكروش خويا. وباش تلحق خروف وتكبريه ماشي حاجة. وشنو راه مخلوق تا هو، راه خصو مصروفو. وسارحيه والشمس، وعاد تجيبيه تعلفيه وعاد تجيبيه تبيعيه. تبقى بلي. الله يبارك، الله يسر الامور. ارى لينا شي واحد من الصغيورين نشوفو. ارى لينا الصغار، ارى لينا ديال الدراوش. هذا راه ديال الناس المهور هذا. هذا خويا الصغار، هذا خويا الكبار، مرحبا. الله يبارك. ارى لي يا خويا، يلا دير شي ثمن زوين، خلي الناس تشوف الفيديو وتجي عندك. هادو خويا كنقولوا 130. تبارك الله. هاد الخير هاد. خرفان بدا ملاح. ديال البلاد الصباليونيه كنبيعوا فيها ب 66. هادو خويا بشحال الواحد هاد؟ كنقولوا 130 بجوج. 130 بجوج. تبارك الله. 65 65. 6500 درهم. الله يبارك. الحمد لله. اللي بغى يعيد مرحبا. تحياتي. تحياتي. اللهم يسر لكم. من ناس اوروبا. سيدي حجاج تيتمنى المرحبا. من ناس اوروبا. مرحبا. شكرا لكم. عيد مبارك سعيد. علينا وعليكم الصحة. الله يسهل. عندهم خرفان ملاح اخوتي، الله يسر الامور. هذا خدا الاخ ب 4500 درهم، 90000 ريال. مبروك عليك خويا، عيد مبارك. هادو خداهم الاخوان السين الواحد، مبروك عليهم. 60000 ريال، 3000 درهم. مبروك اخوتي، مبروك عليكم. هذا خداو ب 92000 ريال، 4600 درهم. مبروك سيادي، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله. هذه خدا السيد ب 2500 درهم، مبروك. هذا حولي، هذا 2500 درهم. هذا كبش. هذه حوليه 2000 درهم. سبليوني خويا ياك؟ مارينوس. الله يسر الامور. 6000 درهم، مبروك على مولاه. مقبولة عند الله. مبروك خويا، 4300 درهم، الله يبارك. خدا السيد هذا حتى هو 4300 درهم. مبروك خويا، الله يبارك. هادو خداهم الاخوان ب 44000 ريال الواحد، جوج ب 4400 درهم. مبروك عليكم خوتي. قناة محمد تيفي ضربة توني ديال جيفونتيس، الله يبارك. شحال هاد خريفو؟ 50، تبارك الله، الله يبارك. هذا خدا الاخ 2000 درهم، الله يبارك. صحتك خويا، الله يبارك. اش بان لك خويا في الاثمنه؟ كاين الثمن. كاين الثمن، ثمن غالي اخوتي، الناس كيتشكاو مساكن هنايا، خصوصا اللي ما عندوش، مازال اللي عنده je m'en fous. مبروك خويا، الله يحفظك درويش ليه الله. ليه الله. اخوان كاين هذا الاخ هذا عنده جوج خروفات زوينات، غنشوفوهم. صباح الخير خويا، كي داير؟ بخير، تحياتي. راك جايب لي ملكة الجمال ديال السردياتي. هذه البدريه. البدريه، الله يبارك. هذه السردية originale. هادو والله يا خويا تا ديال الكسيب. لا انت فهمتي دابا، انت والله ما ديال الذبيحه، لا راه خوك عنده تجربه في التربية. جمال جمال، خاصك تشوف. لا الحليب اخوك، الله يبارك. شحال داير لهم خويا الوحدة؟ هذا خويا عطاوني فيهم 60، 30000 الوحدة. عطاوها خوتي 3000 درهم، والبيع انت شحال باغي؟ انا راضي ب 4100 درهم، تبان لي نقدر. 4000 درهم اخوتي قال لك يبيعهم. 4000 درهم. انا عبر 4000 ريال والو. 100 درهم نقنع بها. عطاني السنة الوالدة، عطاوني فيهم 60000. خويا غنقول لك واحد الكلمة وغنمشي. مرحبا. الا جا عندك شي واحد درويش يسر معاه، الله يسر لك الامور. ضروري. تحياتي خويا. الله يسر عمرك. امين يا رب. القناة ديالك سميت القناة. غنقول كلاس اخويا في خاطر ولا الشيش. مغاربة كاملين. تحية لشي خويا. عيد مبارك سعيد. تحية خاصة للمملكة المغربية. هذا السيد عنده معيزات، الله يبارك. سنان الحليب عمي، شحال دايرين الثمن هنا؟ 30 واحد. 30 لواحد اخر ثمن. اخر سنة. ويسر شوية يا عمي، الا جا شي واحد معاك يسر، ربي يسر لك ان شاء الله. اللهم بارك. هذا 96 وقف فيه السيسي. 96 باش شريتو؟ وقف فيه السيسي. لقاو فيه ولسيسه، غيبدلوه ولا شنو؟ لا غير مولاي. غير ردوه المولى، لقاو فيه ولسيسه. 96. اش من مرقد خويا هادو؟ ديال نواحي الدار البيضاء، الله يبارك. سنان الحليب. شحال خويا الثمن؟ مشريين ب 38 وكيقول 46. اللهم يسر الجميع. هادو حوليات، الله يبارك. كم حضيت خويا؟ كم حضيت هاد؟ السلالة كم حضيت؟ تبارك الله، حمرة الراس. اش دايرين خويا؟ سنان الحليب، ثنيات، رباعيات، رباعيات. ثمن شحال؟ الصغيرة فين بشحال؟ 44. من 42 حتى 45. تبارك الله، أغلى وحدة ب 45. الله يبارك. سوق السبيشة الإخوان، سوق عامر قديم زهرة. شحال هاد المعزة خويا؟ 45. سنان الحليب. سنان الحليب. الله يبارك، الله يسر. خروف روماني، سنان الحليب، باقي شنبور. شحال خويا؟ عطاوك 36. شحال باغي فيه انت؟ اخر ثمن ديال البيعة قولها 40. اللهم يسر، يسر مع الناس خويا، ربي يسر لك ان شاء الله. سيادي السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير الحمد لله. عندهم هذا الخير هذا، الله يبارك. اش داير في السن؟ اثنين. المرقد؟ المرقد صاب. مزاب. صاب. بلاد السردي. هذا الخير هذا شحال؟ لا 69. 6. نقولوا 160. 160. 160. راه باعوا وشراو، اللهم يسر. كملنا هذا. وتحياتي لكم. لينا ولك اخويا، الله يعزك. طريق السلامة. لا سهل. اش من مرقد الحاجة؟ الفقيه بن صالح. الفقيه بن صالح، تبارك. ثلاث بني وكيل. بني مسكين. ثلاث بني وكيل. ثلاث بني وكيل. أيه. الله يبارك. يا هاد الخير هذا هنا الثمن اش داير عمي؟ هو الثمن اليوم الحالة مزيانه في الثمن، ما اصغر واحد هنا بشحال؟ 34 35. 34 35. 32. الله يبارك، يسر مع الدراوش. ان شاء الله. الله يحفظك، الله ييسر لك الامور. امين يا رب العالمين. الله يجيب شي حجه ان شاء الله. امين سيدي، يا ربي يا ربي. السردي، الله يبارك، سوق السبطيط ملي. واش دايرين في السن خويا؟ اثنين. هذا شحال الثمن خويا؟ 136. هذا اللي وجهه احمر خويا 110. هذا اخر واحد 104. الله يبارك، عنده خرفان ملاح ما شاء الله. 36 الف ريال. مبروك خويا. الله يبارك. 1800 درهم. هي مدكوكه. حمرت الراس امثل. الله يبارك، سردية مليحة سيدي، مبروك. الله يحفظكم. 56 الف ريال، 2800 درهم. مبروك لالا، شكرا. لا جماعة، الصديق عنده هذا الخروف هذا باغي يبيعو. واش خويا كي داير؟ بخير، تبارك الله عليك، راك كسابه، الله يبارك. عنده هذا الخروف 42، الله يبارك، خدا ب 40 وباغي فيه 42. الله يسر خويا. امين، الله يحفظك. خويا اسمح لي، هذا 90000 ريال باش خداو، مبروك عليهم. حمرة الراس المليح، الله يبارك. هذا كيقول 64، يسر شوية خويا. وراه السلعة غالية. 64 راك مكسير يا خويا، الله يدير الخير. انا خير موجود، الله اعلم، 70000 ريال. يدك تتحرق. كاين ثمن خويا. تشعل العافية بيدك. العافية شاعل، الله يدير الخير. 70 هذا راه موالفين ناخذوه ب 35 36. عيطت عليها ب 14 هذا شريته ب 70000 فرنك منين تزوج. مبروك عليك خويا، مبروك عليك. الله يكرمك. الله يحفظك. هذا شحال خويا؟ 76. هذا الخير هذا 100، الله يدير الخير. خوتي واحد الحولي ضخم، اللهم بارك يا رب. اش داير في السن خويا؟ 16، ما شاء الله. شحال كيبقى الثمن خويا؟ 180، الله يبارك. 150. تحسب لي 150. 150. سمعتكش مزيان. كيسوى مليون 50، كيسوى مليون. كيسوى مليون و50 الاخوان الثمن ديالو قال لك، ودابا باغي فيه 190. الله يعاونكم خويا. هاد الخير شحال خويا؟ عطاو 110. شحال كتقول انت؟ هو كيقول 6000 درهم. السن ديالو اثنين، الله يبارك. السردي، الله يبارك. اش داير في السن خويا؟ هذا سداسي يا خويا. الثمن ديالو؟ 7500، عاطين فيه 7000، حنا كنقولوا فيه 7500. عطاوه 7000 درهم، هو باغي فيه 150 الف ريال. الله ييسر الامور. امين. هذا البدري خويا؟ هذا عطاو 62. شحال كتقولوا نشوف؟ 70. باغا فيه 70. سنان الحليب. هذه حوليه. اش داير عمي في السن؟ سنة الحليب عندي. سنان الحليب. ثمن شحال؟ 50. اخر ثمن البيع. هي 50. معطيه 50، هو باغي فيها اكثر. شحال باغي فيها عمي؟ قلنا لي ب 54. باغي 54. الله ييسر الامور. هادو خروفات بدريات. هادي اخوتي كيقول 42. هذيك اللي من لهي خويا، هذيك اللي من لهي 48. الله ييسر الجميع. كاين هذا الخير هذا غادي نشوفوا الثمن ديالو. الله يبارك خويا. واش داير في السن؟ يا خويا. اثنين. الثمن شحال خويا؟ نقولوا 120. 120. الله يبارك امولا. الله يسر الامور خويا. تحياتي. هي مول المليح باع وراح. شي بقى الصباح. ديتي بقى حتى الصباح لاز. هذا خدا الاخ. شحال خويا؟ 75. 75. مبروك عليك. الله يبارك. عيد سعيد. هذا خدوه ب 110. الله يبارك ما شاء الله. مبروك عليه. الله يبارك فيك وليدي. مبروك عليك لاله. شحال خديتي هذا الخير؟ 120. تبارك الله ما شاء الله. الله يبارك. عيد سعيد. هذا خدا الاخ ب 70. مبروك خويا. مبروك. الله يجا زوين بالله. الله يبارك. هذا 72. هذا 72 وهذا 70. هذا 72. خاسرين عليه بوسه في الراس. الله يبارك. الله يتبوسه في الراس اش بالله. بان لك في الاثمين اخويا؟ الاثمين اخويا اش غادي نقول لك؟ صاروخي. العافية. صاروخي. العافية العافية خويا. خاصنا خطافه خويا. لا هذه يشكري ويشوف اش يعيش. بنادم اللي ياخذ العين حسن خاصهم ياخذ العين. مسكين درويش راه معيد. خوتي. راه ما معيد. والله ما يعيد اخويا بالله. درويش والله ما معيد والله. حنا باليمين درويش ما معيد. الناس يتعاونوا انا باش بلاد الحولي. 72 70 راه كويسح شوية. بوسه الراس وزايدين تمطميط حتى هو ما كاينه مطمط. خوتي مبروك عليكم. الله يحفظك الله يعاونك الله يسلمك. الله يحفظكم. دراري مبروك عليكم. الله يسلم مبروك بالله الدراري. شكون اللي عزلو؟ شكون انت ولا هذا؟ ها اللي عزلو ها هو. ما عندي ما نتسالك. الله يبارك. تبارك الله. سلام درم كول تحية والشيشان. هي السوايه في الشيشان. الله يبارك. البطولة والبارح البطولة الزرع. بطولة مبروك. دراري شحال الثمن؟ سلام درم الغلال. 3000 درهم. اللهم بارك. تحياتي الدراري. هذه 2000 درهم. الله يبارك. سوق سبطيط من الليل. مبروك عليكم. تباعوا خويا بيوعين. هذا بشحال تباع؟ الله يبارك. 80 الواحد. الله يبارك. هذا 4000 درهم وهاد الزوج حتى هما 4000 درهم الواحد. مبروك خويا. الدراري اش باغي تقولوا لي على هاد الخير هذا؟ بزاف على الدرويش اخويا بزاف. الثمن غالي على الدرويش. ثمن غالي على لا وعلينا. الدراري كي جاكم الثمن؟ خويا راه الدرويش ما خلاش فينا يعيش صراحة. الدرويش قاصحة عليه القضية. الله يدير شي تاويل ديال الخير. ولكن كلشي غيعايش باذن الله. هذاك الشيء اللي كاين. ولكن باذن الله ان شاء الله كلشي غيعيش. مع كلشي غيعايش. سلام درم. شحال هاد الخير خويا؟ شحال خديتو؟ هذا خويا قول 78. 78. مبروك عليك. بطالة. الله يبارك. هاد الخير خويا حتى هو 75. مبروك عليكم خوتي. الله يبارك فيك اخويا. عيد سعيد ان شاء الله. مبارك. امين للجميع. قناة شنيا؟ هذا 130. قناة شنيا؟ يوتيوب محمد تيفي بالفرنسي. غيزيدك يوتيوب يوميات محمد بالعربي. اش كتب انت محمد تيفي. فيسبوك. فيسبوك موحى لايف. هذا الخير بشحال؟ 130. تبارك الله. مبروك اسيدي. مبروك عليكم. هذا خدا الاخ ب 70. مبروك خويا. مبروك.